سيكوال لفيلم توب جن مش من حقه يطلع بهالمستوى. ما بعرف كيف، بس انا جدا استمتعت. ما كنت مصدق حالي كنت قاعده بالسينما هيك بنص الفيلم لفيت على اللي جنبي بقول له كأنه الفيلم حلو ولا بتهيألي. هاي واهلا وسهلا فيكم براز ريفيوز. اليوم رح احكي عن فيلم توب جن مافريك. هذا الفيلم عبارة عن جزء جديد لفيلم توب جن اللي نزل ب 1986. باي ذا واي هذا الفيلم كان رقم 1 في العالم بالشهر اللي انا انولدت فيه، فيعني الموضوع بخصني شوي. القصة بتتبع الطيار كابتن بيت ميتشل الملقب بمافريك اللي لعب دور هاي الشخصية المشهورة توم كروز بالثمانينات وبيرجع هلا بالدور مرة ثانية. واحداث الفيلم بتدور حوالين انه البحرية بتناديه يرجع مرة ثانية يدرب طيارين جداد ببرنامج التوب جن علشان يقوموا بمهمة جدا صعبة. هلا انا ما كنت متذكرة صراحة توب جن القديم، لما شفته كنت كتير صغيرة، فقررت اني ارجع اعيد الفيلم قبل يومين قبل ما احضر هذا. بصراحة مع انه تصوير الطيارات والطيران الحربي بالذات بهداك الوقت كان فعلا فظيع واسطوري لهلا، بس بقية الفيلم زبالة. يعني القصة تافهة، التمثيل سيء، حتى توم كروز كان صغير لسه مش كتير بيعرف يمثل، الإخراج ضعيف جدا. يعني توني سكوت مش أقوى واحد بعيلته بنقدر نقول لأنه على فكرة هو أخو ريدلي سكوت. توني ما كان يعرف يعمل إشي، بس يعني يصور له طبعا الأكشن بطريقة حلوة، بس أي شيء فيه حبكة قصة وحوار ما كان يعرف يعمل إشي. كل ما يطلع له مشهد يكبس كبسة ويشغل أغنية، بس الفيلم كله أغاني كأني بحضر ميوزك فيديو لجورج مايكل بالثمانينات. ومعظم الوقت واحدة من تنتين، يا إما Take my breath away يا اما highway into the danger zone. غير هيك الزلمه ما عندوش. كل شيء هدول الاغنيتين. يعني بده يسوق الموتوسيكل تبعه بالشارع right into the danger zone، بشوف البنت بالبار من بعيد take my breath away دم دم دم. مافريك بيعمل حركه غريبه وبرجع لورا بالطياره into the danger zone، بيحكي شغله البنت بتزعل بتحرد بتمشي take my breath away. هو البنت اخيرا بيبوسوا بعض وبنطوا على بعض دم دم دم. بلبس الجاكيت بحط النظاره danger zone، بيلعبوا فولي بول بالبحر، زعلان من البنت فبسرح بغروب الشمس، بخبط اصبع رجله الصغير بالطاوله دم دم دم. ضل يعيد ويزيد بهالاغنيتين. هلكني. فيعني اذا بنشيل النوستالجيا الموضوع الفيلم مش قوي فعلا. فيعني بقدر احكي اني دخلت على الفيلم وتوقعاتي كانت جدا سيئه، ولكن مفاجأة الموسم كانت انه فيلم توب جن مافريك طلع كتير حلو. حسسني كأنه فيلم هيك أيام زمان البلوك باسترز تبعت الأكشن اللي كنا نروح نحضرها بالسينما ونستمتع، وفعلا تجربة حلوة ما بنشوف منها كتير مؤخرا. يعني فيه هيك إشي سينمائي كلاسيكي بلوك باستر بطريقة حلوة فعلا. بطلوا يعملوا أفلام زي هيك. قوة الفيلم تكمن بإنهم استغلوا الإشي اللي فعلا كان قوي بالأوريجينال، اللي هي السيكونسز تبعت الطيران والطيران الحربي والمناورات اللي بالهواء. يعني يا ما أحلاك يا فيلم يلي عم تعطينا أكشن سيكونسز مصورة بطريقة طبيعية. إذا بتشوفوا البيهايند ذا سينز عن جد إشي مبهر. فعلا بتحسوا حالكم قاعدين جوا الكوكبيت، فعلا بتحسوا بالحركة، بتحسوا بالطيارة، بتحسوا بالانجن، وبخليكم طول الوقت هيك على ذا edge of your seat. إنه عن جد الأكشن بيشد بطريقة فعلا حلوة. وهذا تغيير إحنا فعلا محتاجه بهاي الأيام، لأنه الأفلام كلياتها مشبعة بالسي جي آي. حلو نشوف إشي أكشن نحس إنه حقيقي واستعملوا طيارات حقيقية وكلياته براكتيكال إفكت. ولهذا السبب هذا الفيلم ما بتضيع بالسينما. اوعكم تشوفوه على شاشة صغيرة، ما حيطلع أكيد بحلاوة لما ينشاف فعلا فيلم بالسينما. بيستاهل ينرح له على شاشة كبيرة عشان هو هيك سبكتيكل أكشن بلوك باستر، طيران، طيارات، انفجارات. يا سلام يا عمي، هذا توم كروز فعلا هو عنده سنس للأفلام الأكشن والطريقة اللي بتشد الجمهور فيها. ما بعرف هو شو اللي فيه، بس فيه إشي يمكن لأنه بحب يركض كتير، دايما بركض بأفلامه، عنده إحساس بالأكشن والحركة والإثارة، وفعلا هذا الشيء موجود بفيلم توب جن مافريك بطريقة رهيبة. الحلو بالموضوع حتى إنه الحبكة تبعت الفيلم وقصة المهمة اللي لازم يعملوها فعلا حلوة. يعني حلو لما شفناهم عم بتدربوا، حسينا قديش الشيء بدهم يعملوه صعب، شفنا حركات وتركات بالطيارة فعلا مبهرة. فأنا كتير كنت منجذبة وبدي أعرف حيقدروا يعملوا الميشن ولا لا. ويعني حتى الأكت 3 تبع الفيلم كان فعلا انتنس
وفعلا حلو وراح باتجاهات ما كنت متوقعتها. ما كانت القصة عبارة عن دراما وحبكة وحب وحزن، لا بالعكس، كانت معظم قصة الفيلم بتدور حوالين هاي الميشن اللي بدهم يعملوها والتفاصيل تبعتها والتدريب والاكسكيوشن تبعها. فكانت القصة تكنيكال بطريقة حلوة وشدت انتباهي فعلا. الاشي الثاني اللي فعلا فاجأني انه الفيلم عاطفي وسنتمنتال بطريقه كتير حلوه، يعني حسيت كتير في مشاهد تاتشينج، كتير اعطوا الشخصيات القديمه حقها، بالذات طبعا الشخصيه الرئيسيه تبعت مافريك فعلا حسيناه اشي هيك اسطوره ليجند، فعلا زي ما هو توم كروز، والفيلم هذا اسطوري بتاريخ السينما. حتى كتير حلو كيف دخلوا فال كيلمر بالفيلم وإله كاميو. اذا ما بتعرفوا فال كيلمر عنده مرض وحتى احباله الصوتيه ما بتشتغل الحرام، فانا كنت مش عارفه كيف حيجي كيف هيطلع بالفيلم، والطريقه اللي حطوه فيها بالفيلم والطريقه اللي عملوا الحبكه تبعته والقصه تاعته كانت فعلا حلوه وجميله وكتير ايموشنال. كانت طريقه حلوه كتير انهم يكرموا فال كيلمر ويعطوا شخصيه ايس مان حقها بهذا الفيلم. ولهذا السبب انا كتير بنصح انكم تحضروا توب جان قبل ما تشوفوا توب جان مافريك. رح تستفيدوا كتير لانه في كتير لمسات وتاتشات للفيلم القديم بطريقه حلوه، وهو سيكول 100%، يعني بتبع القصه وبتبع الشخصيات، فاذا حضرتوه رح تكونوا فاهمين اكثر ومستمتعين اكثر، واذا كنتوا شايفينه زمان ناسينه مش غلط تحضروه مره ثانيه وتعملوا ريفرش. هلا بنفس الوقت الفيلم فيه نقاط ضعف معينه، من اهمها اظن شخصيه باني اللي بيلعب دورها جينيفر كونولي. جينيفر كونولي عباره عن ممثله رهيبه وانسانه جميله جدا، بس دورها بالفيلم صراحه ما كان له داعي، واعطانا الحبكة الرومانسية اللي يعني بس موجودة عشان تكون موجودة، ما بتزيد ولا بتنقص من القصة، وما حسيت كتير يعني ان هاي العلاقة كانت مهمة. اوكي يمكن لانه بدنا نرجع في افلام الثمانينات اللي دائما لازم يكون فيها قصة الحب لابد منها، بس بنهاية الوقت حسيتها شوي مضيعة على الوقت وما لها داعي صراحة، وما كانت اشي كتير مهم. بالمجمل الشخصيات الثانوية كلياتها ما حسيتها بالقوة المناسبة، يعني الطيارين الجداد اللي تعرفنا عليهم ما في حدا منهم كتير ميموربل، مش كتير متعلق فيهم، ما في حتى بيناتهم دايناميك كتير، يعني بس بأول الفيلم بيعرفون عليهم وغير هيك مش كتير مهمين، هذا الشيء كان ضعيف، يعني مش كتير كنت مهتمة شو بصير فيهم. بالنهاية توب جان مافريك كان مفاجأة كتير حلوة وفيلم فعلا ناجح وبيعمل تك لمعظم البوكسز تبعت فيلم الصيف البلوك باستر اللي نروح على السينما زي ايام زمان ونحضر فيلم فيه اكشن وفيه اشياء مبهره وناكل بوب كورن ونتسلى، وبنفس الوقت نحس بعاطفه ونتعلق بالشخصيه الرئيسيه. هذه الاشياء كلياتها عملها توب جان مافريك وعملها بطريقه فعلا حلوه، و100% 1000% مليون مرة هذا الفيلم أحسن من الفيلم اللي قبليه. أخذ النقاط القوية بهداك الفيلم وظبطها وعمل فيها عليها تحسينات كتير، بالذات بمشاهد الأكشن ومشاهد الطيران. يعني إذا أنتوا كنتوا بتحبوا الأفييشن وإذا كنتوا بتحبوا الطيارات الحربية وهاي الأشياء، هذا الفيلم راح يغرقكم بهاي المشاهد. بنصح أي حدا جعبال يحضر فيلم أكشن يتسلى وينبسط فيه يروح على السينما ويحضره. فيلم حلو مسلي ممتع عاطفي بطريقة لطيفة، وفيلم لتوم كروز يعني بمستوى توم كروز فعلا. فأنا بالنسبة لي راح أعطي توب جان مافريك 8.5 من 10. طيب انتوا شفتوا توب جان مافريك؟ عجبكم؟ كانت توقعاتكم عالية؟ انبسطتوا؟ ولا ما عجبكم؟ احكولي بالكومنت سيكشن، وما تنسوا تعملوا لايك شير فولو سبسكرايب، وطبعا اطلبوا مني ايش بتحبوا اعملكم ريفيوز، وبشوفكم المرة الجاية. باي.